عليكم ورحمة الله وبركاته. غادي نتعلموا ان شاء الله نخرجوا هاد لي جونسيس دونك اللي عندنا في ليكزاماناسيون. دونك نحاولوا بعدا نشوفوا لي دوني كي سون ريلاتيف ليكزارسيس باغ لا سويت نحاولوا نجاوبوا على هاد الطابلو ديال لانكس نيميرو 2. هادشي اللي عنده علاقه بلا ريغولاسيون بار لو مارشي. دونك سي تري فاسيل، كاينه لا تكنيك تتعلم تكون حافظ الفورمول وها انت خرجتي راسك في هاد التمرينات. دونك هاد الفيديو هذا بالنسبه لواحد اللي ما تعرفش نهائيا يخرج لي زيكزارسيس كي سون ريلاتيف لا ريغولاسيون بار لو مارشي، ان شاء الله من وراء هذا الفيديو ما غيبقاش عندك المشكل نهائيا. الوغ اول حاجه غادي نتفق عندنا جوج ديال الحالات في هاد التمرين هذا، في هاد لو جونغ ديال لي زيكزارسيس. الحاله الاولى يقدروا يعطيونا ان مارشي دو كونكورونس بور اي بارفي، والحاله الثانيه يقدروا يعطوني ان مارشي ديال المونوبول. دونك سمحوا لي نديرو كابتور ديكران باش نقدروا نكتبوا فوق هادشي. دونك تري بيان. الوغ شنو هما الحوايج اللي خصني نكون نعرفهم ديال التمارين؟ اول حاجه خصني نعرف لا كونتيتي اوبتيمال. شنو هي لا كونتيتي اوبتيمال؟ لا كونتيتي اوبتيمال هي الكميه اللي خاص واحد المنتج ينتجها باش يربح لو ماكسيموم ديال البينيفيس. هاد السيد هذا البرودكتور سور ان مارشي دو لا فارين دو بلي طون بروش لا سيتوياسيون دو كونكورونس بور اي بارفيت. يعني حنا كنهضروا على لو مارشي كونكورونس بور اي بارفيت اللي عنده واحد لا كونديسيون اللي هي مهمه، ان لو بري دو مارشي هو لو بري اللي غير السيد هذا اللي تيبيع البلي طوندر كيف ما كانت الكميه باع 100 باع 200 باع 400 باع 500 باع 600 غيبيعها بواحد لو بري اللي هو لو بري دو مارشي كي امبوزي بار لو مارشي. ما كيقدرش هو اللي يعزل الثمن باسكو لو بري اي ديتيرميني بار لو مارشي، لو بري ني با ديتيرميني بار لو برودكتور. في لا كونكورونس بيغ اي بارفيت الثمن باش كيبيعوا البياعه هو واحد الثمن اللي كيكون فيكسي بار لو مارشي، انا ما عنديش الحق نبدلو لا نطلع فيه لا نزيد فيه. دونك حنا تنشوفوا لو بري دو مارشي هو لو بري اللي تيبيعوا به كاع لي برودكتور ديال لو بلي طوندر. عندنا هنا في ليكزامبل حنا تندويو على واحد من هذوك الناس اللي تيبيعوا لو بلي. قال لك هذا السيد هذا سور ان مارشي دو كونكورونس بلوتو سور ان مارشي دو لا فارين du blé tendre proche à la situation de CPP. Alors حنا عارفين بان هذا التمرين هذا سي لا كونكورونس بيغ بارفيت. alors et dans le prix du marché هذا هو الثمن. شوفوا لاحظوا معايا هنا. alors فين الماركور هو واحد لا كولور صفراء المهم سي با كاف. alors le prix du marché هو 4800 درهم. صراحه ما عجبنيش هاد الكولور. alors 4800 هو الثمن بشحال غادي نبيعو 1 طون. يعني 1 طون كتباع ب 4800 درهم ديال لو بلي طوندر. alors نكتبوها هنا le prix du marché c'est pardon c'est 4800. alors 4800 درهم كيتسمى le prix du marché. Les données relatives au coût d'un producteur de la farine du blé se présentent comme suit. يعني هنا هاد السيد هذا هي الحاله الانتاجيه ديالو. غادي يعطوك لو كو مارجينال اي لو كو موين. غادي نشرحوا شنو هو لو كو مارجينال وغنشرحوا شنو هو لو كو موين وغنعطيكم لي زيليمون اللي خصكم تكونوا حافظينهم باش تقدروا تخرجوا هاد التمرين. هاد السيد هذا بدا ب 100 طن. يعني الانتاج الاول لا بروميير كونتيتي اللي غادي ينتج سي 100 طن. ما كانش قبل منها شي كونتيتي اخرى. سيتادير كو كانت كونتيتي زيرو اش غيدير غينتج 100 طن ديال لو بلي طوندر. هاد كل طن واحد تقام عليه ب 6000 درهم. يعني هو انتج شحال هنايا 100 طن وكل طن واحد كيتقام عليه ب 6000 درهم. الوغ هاد 6000 درهم شنو هو؟ سي لو كو موين. الا بغيت نعرف 100 طن كامله شحال تقام عليا هي 100 فوا 6000 درهم، وهذه كتسمى لو كو توتال. لو كو توتال يعني لو كو توتال ديال 100 طن.
هاد 100 طن، كل طن واحد كتقام عليا ب 6000 درهم. يعني هنا الا بغينا نقراو هاد 6000 درهم شنو هي تو سامبلومون لو كو اونيتير ملي كيكون عندك لا برودكسيون كتساوي 100 طن. سي لو كو ديال اون سول طن الا كانت لا برودكسيون 100 طن. شنو هي 5000 درهم؟ هو لو كو ديال طن واحد الا كان الانتاج 200. شنو هي 4000 درهم؟ هو لو كو ديال اون طن الا كان الانتاج 300. 3800 درهم سي لو كو ديال اون طن لورسكو لا برودكسيون كتوصل ل 400. دونك هنا سي سكون ابل لو كو موين، يعني بشحال كتقام عليه طن واحد ملي كيوصل الانتاج لواحد المرحله معينه. مزيان. دونك لاحظوا معايا هنا غادي نمشيو ل 200. الوغ من 100 دزنا ل 200، من 100 دزنا ل 200 باش ندوزو من هنا لهنا تزادت 100 طن. الوغ من 100 ل 200 تزادت 100 طن. هاد 100 طن باش تزادنا بغيت نعرف طن واحد شحال تقام عليا فيها. طن واحد تقام عليا 4000 درهم. شنو هو 4000 درهم؟ سي لو كو سوبليمونتير ديال اون سول اونيتي برودويت. يعني ان الا جينا نشدو هاد 200 هادي اللي كاينه هنا قبل منها كانت 100 طن، باش ندوزو من 100 ل 200 تزادت لينا 100 طن. هاد 100 طن طن واحد فيها يعني لا مارج، سيتادير لا مارج سيتادير سو كي مارجينال، شي حاجه اللي تزادت. الوغ هاد 100 طن اللي دوزاتنا من 100 ل 200 هادي كل طن واحد تقام عليا ب 4000 درهم. الوغ شنو هي 4000 درهم؟ هو لو كو ديال اون اونيتي سوبليمونتير ابخي افوار باسي من 100 ل 200، وهذا كيتسمى لو كو مارجينال. حنا الخشيبات غاديين فيهم دابا عرفنا المبدا ديال هذا الجدول هذا. دابا بغيت نعرف انا هذا السيد هذا فين غادي يوقف. هنا واش غيوقف في 100 ولا في 200 ولا في 300 ولا 400 ولا 500 ولا 600 ولا 700؟ فين غادي يقدر يوقف؟ القاعده كتقول لك ان هذا السيد هذا الا كان في لا كونكورونس بيغ بارفيت ان خاص يوقف ملي كتحقق ليا هذا الشرط. الشرط هو كالتالي: خاص لو كو مارجينال يكون كيساوي لا روسيت مارجينال، sachant que la recette marginale في السي بي بي كتكون هي لو بري دو مارشي. يعني بحال كنقولوا في السي بي بي خاص يوقف ملي يكون لو كو مارجينال يكون كيساوي ليا لو بري دو مارشي. هاد السيد هذا فين عندنا هنايا لو بري دو مارشي؟ هو هذا، ها هي 4800. وفين هو لو كو مارجينال؟ ها هو. نمشيو نشوفوا فين عندنا 4800. ها هي 4800. ها هي 4800. يعني ان هاد السيد هذا الا باغي يحقق الارباح خاص يوقف ليا ملي كيكون لو كو مارجينال كيساوي لو بري دو مارشي. وفين هي لا كونتيتي اللي كتحققها ليا؟ هي 500. دونك لا كونتيتي اوبتيمال مابقاش عندي فين نكتب باش ما نخربقكمش. المهم لا كونتيتي تنكتبها هنا، هي لا كونتيتي اوبتيمال سي 500 طن. هاد السيد خاصو يوقف في 500 طن. علاش؟ لان لو كو مارجينال لو كو سوبليمونتير اللي غادي ندوزو من 400 ل 500، هاد الكو مارجينال 4800 كيساوي ليا لو بري دو مارشي اللي هو 4800. دونك اش كنقول لا كونتيتي اوبتيمال هي 500. علاش؟ لان لو كو مارجينال كيساوي لك لو بري دو مارشي. الوغ الا بغينا نفسروها، لان تو سامبلومون قبل هذيك لا سيتوياسيون ديال لو كو مارجينال اللي كيساوي لو بري دو مارشي كان كيديغاجي سكون ابل ان بروفي مارجينال. لو بروفي مارجينال من حدك انت كتبيع بالثمن بشحال ما كتقام عليك في هذيك لي زونيتي برودويت، من حدك عندك واحد عندك لو بروفي كي اكيمولي. يعني باغ اكزومبل انت هذيك لا كونتيتي مارجينال كتقام عليك ب 3 دراهم وانت غتبيعها ب 6 دراهم، الوغ عندك واحد لا مارج سوبليمونتير ديال 3 دراهم. عاوتاني الكميه الاخرى تقامت عليك بكو مارجينال ديال 4 دراهم وانت كتبيعها ب 6 دراهم، كتقول ماشي مشكل غادي نربح 2 دراهم. عاوتاني كدوز كونتيتي اخرى كتقول لك الكو مارجينال ديالها كتساوي 5 وانت كتبيع ب 6، كتقول ماشي مشكل مازال غادي نربح درهم. ولكن الا تقامت عليك ب 6 دراهم وغتبيعها ب 6 دراهم، هنايا هذيك كميه الانتاج اللي زدتي الاخرى غتبيعها براس مالها. تقامت عليك ب 6 غتزيد 9، الا زدتي مازال يقدر تولي هي كتقام عليك ب 8 وانت كتبيعها ب 6، غتوقف كتقول لا خصني ستوبي، خاصني نفراني ملي كيكون لو كو مارجينال كيساوي لا روسيت مارجينال. يعني انت راك ربحتي في الكميات كامل